اللي كنتو كتنمروا عليها. كتكتبي لها في التعاليق: يا الطبوزه، يا الفعله، هذه كتباني بحال مو، سيري نقصي، سيري ديري. وكتعطيوها مسكينه في التعاليق. حتى مشات جالسة كدير التكميم ودرت بزاف ديال الحوايج، حنا ما عارفينش واش من التكميم ولا ما تبعتش. وكتبقاو تنمروا على عباد الله. صح واش هي تخاطر براسها، هي مسكينه ماتت، هي خلات والديها، هي خلات ولدها. علاش يا اختي؟ علاش؟ سبحان الله. غير حنايا العرب، حنايا اختي العرب اللي فينا هاد السم، هاد الحقد هذا. وسبحان الله يا اختي، دابا نتوما هادو اللي كانوا كيكتبوا هاد التعاليق ليها، فين تنعسي دابا؟ انتي كتبتي لها داك التعليق يا الطبوزه، غير قولي دابا سمعتيها مسكينه ماتت، الله يرحمها ويوسع عليها في هاد النهار، باش حسيتي؟ حسبي الله ونعم الوكيل في اي واحد كيكتب شي تعليق وكيضر خوه المسلم. شغلك انتي تلاقاو ليه، راه ربي ما غاديش يقول لك انا غادي نسامحك، حيت غادي كسيري طلبي منها السماحه. حيت نهار انتيا كديري شي حاجة بينك وبين اللي خلقك، غادي تهزيك فوق السما وتقولي يا ربي اغفر لي وتوبي، غادي يسمح لك الله. ولكن يا ويلك، يا ويلك تادي العبد، ديك الساعة ربي تيقول لك انا ما شغليش هنا، شوف واش يبغي يغفر لك ولا تكون فيك. شوفي غير خيط باش تدخلي الجنه، والله لا دخلتيها. حنا خايبين، خلاصه حنا خايبين، حنايا غير مع بعضياتنا. هو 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 خليها سلعه، خلاصه الله يخليها سلعه.